السلام عليكم. في المحاضرة هاي إن شاء الله موضوعنا راح يكون على الفيجوال ترانسدكشن. بمعنى آخر، إيش هي الآلية الجزيئية الموليكولار ميكانيزم اللي بتساعدنا إنه إحنا نشوف، سواء كان في العتمة in the dark أو in bright light. فنبلش إن شاء الله. هلا في عنا عدة مصادر ممكن انه ترجعوا لها اذا احببتوا انكم تتوسعوا في الموضوع، لكن هدول الثلاث هم اللي انا شايفهم انسب شيء، واللي انا استعنت فيهم بتحضير هاي المحاضرة. ففي عنا ال NCBI، في عندهم كتاب ويحدث بشكل دوري، Web Vision The Organization of the Retina and Visual System. عنا زي شيت محضرة من scientists موجودين I believe بهارفارد، The Molecular Design of Visual Transduction. وعندنا كمان source اعتمدت عليه بشكل شوي أقل، Adaptation of Rod Photoreceptors to Light and Dark. ف basically اللي راح نعمله إحنا، المحاضرة مقسمة إلى عدة أقسام. راح نبلش بالفيجوال ترانسدكشن in dim and bright light. ايش هي الخلايا، ايش هي المولكيولز المسؤولة عن الفيجن. راح نتكلم على الميكانيزم of activation of the signaling process. حنتكلم على الامبليفيكيشن واهمية الامبليفيكيشن، وحنتكلم على الترمينيشن. اوكي، وليش الترمينيشن مهم، وايش هي الليفلز اوف ترمينيشن اللي بتصير على السيجنالينج باثوي اللي راح نتكلم عنها. الجزء الأخير من المحاضرة راح نتكلم على الكولر بلايندنس، وهون حندخل بشوية جينيتكس، وكيف في أشخاص عندهم عمى ألوان، وكيف هذا العمى الألوان بتشكل أو بصير عند هذول الأشخاص. هلا إحنا كبشر بنشوف light wavelengths على نطاق ضيق جدا، really very tight and narrow range of light that we see. اللي هي ال colors as you can see here. We cannot see anything below or above. Okay, so هذه هي ال wavelength اللي راح تعمل activation للsignaling pathway. السبب هو لأنه هدول اللي بصير لهم absorption زي ما راح نشوف هلا، في حين إنه الرينجز اللي هي below and above ما بصير في absorption أو activation، ما بصير في absorption للlight، وبالتالي ما بصير في activation للsignaling pathway. عندنا two cell types مسؤولة عن الvision. الأولى هي rod cells، والثانية اسمها cone cells. ونعطوا هذا الاسم بسبب شكلهم. فالرod cells are slender, slim, thin, and they are long بالمقارنة مع الكون cells اللي شكلهم زي الكون، زي ايش هو قرطوس تبع الكون تبع البوظة الايس كريم for example. إذا هم بيختلفوا بالشكل. هذول موجودين على الريتنا، شيء بالعين. And there are many of them. الراد cells في 120 million cells بالريتنا، في حين إن الكون cells there are 7 million of them. هاي الشغلة الثانية مهم برضو، اللي هي إنه الراد cells مسؤولين عن الفيجن in the dark، لما يكون the light is very dim. يعني قاعد على رومانسية، شمعة كذا، نقطعت الكهرباء، الراد سيلز هي اللي راح تشتغل. لما تدخل تنام والغرفة ظلمة وبتشوف شوية أشياء، هم هدول الراد سيلز اللي بيصير لهم activation واللي بيساعدونا إنه إحنا نشوف in the dark. On the other hand, the cone cells are responsible for vision in bright light. ماشي؟ خلال النهار. So this is how they really look like. This is a scanning electron microscope. You can see the rod cells اللي هي هاي،
وهذه هي الكون سيل اللي موجودة عندنا هون. And they are connected to the nervous system, to nerves, and this is how the signal is transmitted من السيلز إلى البرين. Pay attention لشغلة مهمة جدا، إنه خلال هاي المحاضرة راح نتكلم على الراد سيلز والكون سيلز وجمعوا الأشياء السيميلر والأشياء الديفرنت بين الراد سيلز والكون سيلز، لأنه في اختلافات. إحنا حكينا على بعض الاختلافات مثل الشيب، مثل النمبر and so on. نتكلم شوي أكثر عن الراد سيلز. ليش؟ لأنه الراد سيلز هي اللي مدروسة أكثر إشي بسبب عددها، بسبب الميكانيزم الأبسط بالمقارنة مع الكون سيلز. هلا الراد سيلز مكونين من 4 أجزاء. في عنا the cell body أو خلينا the inner segment. الانر segment فيها organelles زي الميتوكوندريا. عنا السيل بودي برضه فيها شوية organelles زائد النوكليوس. عنا synaptic region اللي بصير فيها ريليس للنيوروترانسميتر اللي هو الجلوتاميت. وعنا الاوتر segment. اوكي، احنا تركيزنا راح يكون على الاوتر segment. هذه الاوتر segment هو مكون من ديسكس، اوكي، زي السي ديات تبع الكمبيوتر. ف you have a stack of these disks موجودين بالاوتر segment. وهذه كل ديسك منهم بيحتوي على الممبرين تبعهم، بيحتوي على the signaling molecules اللي راح نتكلم عنهم هلا، اللي موجودين بالراد cells. ف this is how that's how it really looks like. فشايفين عندنا different disks، وكل disk فيه ال molecular machinery of the visual transduction. على الرغم إنه الراد سيلز بتعمل شغل النيورون، إلا إنه طريقة العمل شوي مختلفة. إنه النيورونز بكونوا بالريستنج ستيج، بكون الممبرين بوتنشال -60 to -70 ملي فولت. لما يصير لهم excitation الشانلز open up وبصير في depolarization، وبعدين بصير في release of neurotransmitters. لكن what happens بالrod cells إنه when they get excited channels close, they do not open. فهم in the dark الصوديوم ايون والكالسيوم ايون، الصوديوم ايونز والكالسيوم ايونز بدخلوا الى داخل الرود سيلز، وبصير في ريليس للجلوتاميت للنيوروترانسميتر. طيب، لكن on the other hand when they get excited والسيجنال تبلش، الشانلز بيسكروا وبصير في hyperpolarization and this is the signal اللي بتخلي الجلوتاميت ريليس يقل in those cells. فهذه هي السيجنال. طيب، نيجي على الموضوع الثاني. نتكلم هلا على السيجنال ترانسدكشن. نتكلم كيف بصير في activation للسيجنال when light hits rod cells. عندنا a number of molecules اللي هم rhodopsin، والرhodopsin عبارة عن هولو بروتين. الهولو بروتين هو البروتين المكون من بروتين من بيبتايد أو polypeptide زائد a non-protein group. النون-بروتين جروب اللي هي 11 اللي هي ال 11 cis retinal هي البيجمنت مولكيول، هي المولكيول اللي راح يعمل absorption للphotons للlight. Then we have transducin which is a G protein. عندنا phosphodiesterase، عندنا sodium ion gated channels, and we'll talk about a number of regulatory proteins.
نبلش بأول واحد. الرودوبسين هو عبارة عن بروتين اسمه أوبسين زائد ال 11 سيس ريتينال. الأوبسين بروتين هذا هو 7 transmembrane domain protein. شو يعني؟ يعني هو receptor على السيرفس بالبلازما membrane. It goes into the plasma membrane 7 times. إذا طلعنا actually على membrane protein, and this is information هيك on the side, راح نشوف إنه predominantly membrane proteins عندهم single transmembrane domain, predominantly followed by 7 transmembrane domain proteins. وال7 transmembrane domain proteins هدول they are almost always linked مع G proteins اللي راح نتكلم عنه كمان شوي. بالtransmembrane domain رقم 7 آخر واحد في associated معاه ال 11 cis retinal اللي هو الكروموفور. الكروموفور كرومو انه من color، يعني اللي راح يعمل absorption للفوتونز للكلر على certain wavelength. هلا بنتكلم عنهم as well. إذا شو هو هذا الكروموفور؟ هو عبارة عن 11 cis retinal. هذا الاستراكشر تبع ال 11 cis retinal. notice basically إنه كل البونز هي عبارة عن trans bonds ما عدا اللي موجود على position number 11. you can see إنه it's going up then it's going down. بدل ما يطلع لفوق إيش صار فيه؟ نزل لتحت مرة ثانية. so it is هدول موجودين in the cis orientation. فعشان هيك اسمه 11 cis retinal. والسورس تبع ال 11 cis retinal هو فيتامين A. هلا what happens إنه when light hits the molecule the السيس بوند الدبل بوند اللي موجودة هون it changes orientation فبتصير ترانز، بتصير بالترانز orientation. فهذا صار اسمه all trans retinal. so it's like عندنا الايد زي هيك مثلا، اوكي، الضوء ضرب المولكيول، ايش صار فيه؟ اتغير الستركشر تبعه. this little change causes a change بالconformation بالستركشر تبع الريدوبسين molecule the whole thing. وهذا اللي بيعمل اللي ببلش وبيعمل initiation للsignaling. this reaction by the way أسرع conversion، أسرع reaction بصير اللي لحد الآن اكتشفه. and it takes up about 10 to the minus 13 seconds. يعني احنا بنتكلم على femtoseconds، almost 100 femtoseconds. سريع جدا هذا الرياكشن. and the scientists who discovered this mechanism got the Nobel Prize for their discovery. طيب امتى بصير هذا التشينج بالستركشر تبع ال 11 cis retinal؟ well when light hits the molecule maximal wavelength of light that causes هذا التشينج بال 11 cis retinal هي على 500 نانومتر. لكن ممكن انه at other wavelength انه يصير عندنا هذا التشينج بالستركشر. علشان هيك احنا لما نكون مثلا بغرفة النوم وعندنا النواصة، هذا ال very dim light اللي موجود عندنا بالغرف، سواء كان red أو blue أو green أو yellow، إحنا بنقدر إنه نشوف in the dark، لأنه راح يصير في activation لل 11 cis retinal أو change بالستركشر تبع ال 11 cis retinal و activation لل signaling pathway. So notice the wide wavelength, wide range of wavelength that rhodopsin can absorb. قارنوها مع الكون سيلز اللي راح ندرسهم كمان شوي. طيب so what happens إنه when light hits the molecule ال 11 cis retinal بتغير الستركشر تبعه لل all trans and that changes الستركشر تبع الرhodopsin molecule and it undergoes or it goes through different structural conformations. فالرhodopsin molecule بتحول إلى intermediates مختلفة، يعني زي تك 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 تك
واحدة ورا الثانية بتغير الستركشر تبعه. Notice إنه كل structure has the ability to absorb light or to be activated at different wavelengths. The active form of rhodopsin اسمه meta-rhodopsin 2. meta-rhodopsin 2. وهذا الكونفرميشن، هذا الانترميديت هو اللي بيعمل اكتيفيشن للجي بروتين ترانسدوسن اللي راح يجي بعد هيك. إذا light hits the chromophore 11 cis retinal بتغير الستركشر ل all trans changing the structure of the rhodopsin molecule. الactive form of rhodopsin اللي حكينا عنه meta-rhodopsin 2 بيعمل interaction مع الجي بروتين اللي اسمه transducin. الجي بروتين هذا مكون من 3 polypeptides 3 subunits اللي هم alpha, beta, gamma. Beta and gamma are inhibitory to alpha subunit. فلما يصير في interaction ما بين الترانسدوسن the inactive transducin مع الرhodopsin the GDP اللي بيكون associated مع الالفا subunit بصير لها release وبيجي محلها GTP وبنفصل الالفا عن البيتا and gamma. هلا الالفا subunit موجودة على الممبرين. لاحظوا انه احنا عمالنا نتكلم على المولكيولز هذه كلها موجودة على الممبرين الديسكس اللي موجودة بالراد سيلز. الالفا subunit تعمل interaction مع الانزيم اللي اسمه cyclic GMP phosphodiesterase. cyclic GMP phosphodiesterase شو بيعمل هذا؟ هذا بيحول الcyclic GMP اللي موجود inside cells inside الديسكس تبعت الراد cells إلى GMP reducing the levels of cyclic GMP in rod cells. طب ايش بيصير بعدين معنا؟ هذا السايكليك جي ام بي مهم كتير لانه it binds على الصوديوم gated channel صوديوم ايون gated channels اللي هم dependent على وجود السايكليك جي ام بي. فالسايكليك جي ام بي as long as انه عندنا darkness وما في light الليفل تبعه عالي and it binds مع الشانلز هذه والchannels are kept open والصوديوم ions والكالسيوم ions get into these cells, الراد cells. لكن لما الcyclic GMP level goes down شو راح يصير؟ حيصير عندنا low number of channels associated مع cyclic GMP فالchannels would close up and that's the signal again. هلا الcyclic GMP phosphodiesterase is a heterotetramer مكون من 4 polypeptide chains ألفا وبيتا وassociated مع الألفا والبيتا كل واحد منهم جاما. الجاما inhibitory للألفا and بيتا اللي فيهم الكاتاليتيك سايت الأكتيف سايت اللي مسؤول عن إنه يحول السايكليك GMP إلى GMP. So what happens إنه لما الترانسدوسن is activated by rhodopsin والألفا subunit is released it binds مع الجاما subunit بتبطل الجاما subunit inhibitory للألفا and beta والألفا and beta can then convert cyclic GMP to GMP again reducing the level of cyclic GMP in cells. طيب إذن in the dark the channels are open sodium ions and calcium ions get into rod cells the outer segment of rod cells. لما يصير في عندنا photon when it hits the rhodopsin molecule بيصير له activation بيعمل activation للtransducin الالفا subunit of transducin binds مع cyclic GMP phosphodiesterase بيقلل من ال concentration أو levels of cyclic GMP inside cells فبصيروا channels gated channels free of cyclic GMP so they close preventing the entry of sodium ions and calcium ions into cells and that what causes hyperpolarization. هلا what's important
إنه levels of calcium ions راح يقلوا. بدل ما يكونوا 500 نانو مولر inside cells فجأة راح ينزلوا ل 50 نانو مولر. مش بس لأنه الكالسيوم ions are not getting inside rod cells، لا، لأنه الكالسيوم ions بيطلعوا لبرا. يعني في عندنا بالانس ما بين الانتري والإفلوكس of calcium ions. الشانلز بيسكروا فبيبطل في entry، لكن أنا عندي exchanger اللي راح يضل شغال ويضل يطلع الكالسيوم ايونز لبرا. فاحنا بنحكي على dramatic and quick drop in the concentration of calcium ions inside cells. طب ليه هذا مهم؟ لانه البروتينز اللي راح نحكي عنها بعدين بتعتمد على وجود الكالسيوم ايونز، فهذا الدروب راح يكون له huge effect على هاي البروتينز. So what happens إنه هذه هي السيجنال اللي بتوصل للبرين and the brain collects the information from different rod cells forming the image that we see, and that's how it is. معلش مرة أخرى، أنا عندي الديسكس هذه اللي موجود بهذه this is one disk. okay. اللي موجود بالممبرين of الموجود بالاوتر segment of rod cells. الديسكس هذه على الممبرين تبعهم، الديسك ممبرين فيه الماشينري الموليكولار ماشينري the proteins that are responsible for absorbing light and activating the signaling pathway. So when light hits the rhodopsin molecule بتغير الستراكشر تبع ال 11 cis retinal إلى all trans, changing the conformation of the rhodopsin molecule. بصير عندنا several intermediates. هدول الانترميديتس eventually واحد منهم اسمه metorhodopsin 2 اللي بيعمل interaction و activation للجي بروتين اللي اسمه transduction. The alpha subunit is released لما الجي دي بي يفلت منها ويصير في binding ل GTP. The alpha subunit binds to the cyclic GMP phosphodiesterase اللي راح يحول الcyclic GMP ل GMP, resulting in a reduction بالconcentration of cyclic GMP inside these rod cells بالdiscs, where the channels would close up, preventing the entry of sodium ions and calcium ions inside cells, and that causes hyperpolarization. وبصير في عنا reduction in the release of the glutamate.